المنتخب ديال هايتي حقرناه بزاف، بين قوسين هذا المصطلح. ماتش اللي كان صراحة مزيان من قبل المنتخب ديال هايتي. شفنا الوجه الاخر ديال المنتخب المغربي، المنتخب اللي دار واحد التغييرات. دخلنا بواحد الخطة اللي بصراحة ما كانوش بزاف ديال، يعني صراحة ما خطه ماشي مفاجئه، لان كان من المتوقع ان المدرب خصو يخلي بعض اللاعبين يرجعوا شوية ديال، كما كنقولوا، يعني يرجعوا شوية ديال الطاقة ديالهم. الخطة بدات في الحراسه، شفنا ياسين بونو. في الدفاع كان واحد التغيير انه ديوب جلس. ديوب، الناس اللي بغاو يسولوا علاش ديوب ما لعبش البارح، ديوب راه كانت عنده بطاقة صفراء. لا، لو كان خدا صفراء، لاعب وخدا صفراء، راه ما غاديش يلعب معنا الماتش المقبل. دخل رضوان حلحال حدا شادي رياض. شادي رياض تبارك الله عليه، الله يوفقه. كان في الجهة اليمنى تبارك الله حكيمي، الجهة اليسرى صلاح الدين، نفس الشيء مع بحال مزراوي، بحال سفيان، بحال عيسى ديوب. في ال milieu جلس ايوب بوعدي، دخل لعيب سفيان امرابط، تبارك الله قدم واحد الماتش اللي زوين، صراحة انا شخصيا عجبني. العيناوي واحد صراحة واحد التساؤل، ما عرفتش واش الاكثرية لاحظوها، ولكن العيناوي ديال الماتشات اللي فاتوا قبل ماشي هو العيناوي ديال هذا الماتش هذا. ما عرفناش واش التصريح اللي دار الاب ديالو اثر عليه، ما نكذبش عليكم ما عرفتش شخصيا. في لعبنا ببلال الخنوس، اللهم بارك، بلال الخنوس لاعب اللي تبارك الله ما حدو كيلعب ماتشات وما حدو كيزيد ياخذ الثقة والرسميه ديالو، هذه صراحة ولات لا تناقش. ابراهيم دياز، يا ابراهيم دياز ما نكذبش عليكم ما عرفتش فين كاين المشكل، واش فينا حنا، حيتاش كان اللاعب اللي كيجي، يعني كيجي ومن بعد ما كيبغيناش وكيجي يلعب معنا كنعطيو الثقة، كما كنقولوا حنا كنعطيو الحب، ولكن اللاعب كيبخل علينا. ضيعت لينا بيلانتي في ال finale ديال كاس افريقيا اللي المغرب كامل كيتسنى من 76، ضربتيها بديك الطريقة. الماتش ديال اسكتلندا لعبتي بديك الطريقة، راه ما يمكنش، يعني كره ما كتعطيهاش اللاعبين صحابك. كتجي البارح كدير لينا يعني هذاك الخطا كيماركيو علينا داك البيت. الصيباري لاعب كبير كنحترمو، وليت كان ماشي وليت كنحترمو، انا déjà كنحترمو، لاعب كبير، الله يسخر ليه الامور ديالو، الله يوفقو مع الفريق الجديد ديالو. ايوب الكعبي قدم ماتش مزيان، ولكن المشكل في ايوب الكعبي انه لاعب اللي خاصك يعني خاصو يلعب في واحد مع شي، يعني خاصو ياخذ l'espace بزاف باش يقدر انه يماركي لك، وهادشي هذا راه ما كاينش في كاس العالم. هذا راه كاس العالم، هذا راه كاس العالم. لا ما كنتيش انت موجود، خلي يعني لاعب اخر يكون في الماتش، لكن كنتي انت ما موجودش. هادشي اللي وقع ملي دخل سفيان الرحيمي. سفيان الرحيمي ماركا لينا زوج ديال، يعني نقدر نقول انا ماركا لينا زوج ديال البيوت. البيت الاول دار واحد القتالية، كان هذاك هو البيت الثالث، تقاتل على كره. بصراحة ماركا داك البيت الثالث عفوا، والبيت الرابع تقاتل على كره، يعني صراحة انا بالنسبة لي هو اللي سجلها، عطاها لياسين جاسم. هذا البيت هو غيزيد لي من المعنويات ديالو، الدري مازال صغير. رجعوا للبداية ديال الماتش. الماتش حنا بدينا تيقين في راسنا، باش نكونوا واضحين، استصغرنا هايتي، قلنا صافي الفريق صغير وهادي، لا هادشي ما خصوش يكون، انت كتلعب في كاس العالم. شفنا المكسيك 9 ديال النقاط، العلامة كاملة، ربحوا البارح 3-0. منتخب اللي كيطبق هذيك المقولة ديال انه المنتخب مستضيف، راه كيكونوا الجمهور كيلعب دور كبير. اش غنقول لكم، البيت الاول صدمنا، يعني ديال هذاك اللاعب، جوزيف، لاعب تبارك الله سريع، كنظن كيلعب في الدوري الهنغاري. ما تعطناش بزاف. اشرف حكيمي ماركا لينا البيت ديال التعادل. اشرف حكيمي كنقول ليه تبارك الله عليه، يعني بلا ما نهضر انا، بلا ما نقدر، بلا ما نهضر على اشرف حكيمي، كلشي كيعرف المستوى ديالو. صدمونا بالبيت الثاني. يعني ابراهيم دياز ما عرفتش شنو بغى يدير في هذيك اللحظه. واش انا ما شخصيا ما عرفتش يعني اشنو المشكل اللي عند ابراهيم دياز، اشنو هو هذا المشكل اللي كيخليه يلعب بهذا، كيظهر بهذا المستوى في هاد جوج ماتشات الاخرين. صراحة ما عرفتش، يعني لاعب اللي كيلعب بهذيك الطريقة راه ما نكذبش عليكم. يعني شوف، يعني البيت ماركا علينا اللاعب ديال هايتي بواحد الاريحيه، ولكن التصويبه راه كانت بونو ما عنده ما يدير لهذيك الكره، حيت الكره كانت مركزه، كانت غاده في الزاوية يعني نيشان. البيت يعني ما تعطناش بزاف، تقريبا دقيقه. كيجي اللاعب السيباري كيجيب لنا التعادل. المهم دخلنا deuxième mi-temps، حنا مركزين اكثر، لعبنا الكره اللي كنعرفوا، الكره اللي كان يعني الكره اللي ديال المنتخب المغربي هي تلعبت في ال deuxième mi-temps. صراحة التغيير ديال سفيان الرحيمي كان واحد التغيير اللي كيما المدرب وهبي دخل لنا سفيان الرحيمي. سفيان الرحيمي لعاب اللي ولد الشعب، انا خصني ندعمو، نتوما خصكم تدعمو، يعني ولد الشعب، يعني لعاب يعني من ال zéro، الله يسخر ليه، الله يسهل عليه. ماركا البيت، فرح بهذيك الطريقه، بس شوف خصو يعني يفرح بهذيك الطريقة وبكثر، لانه بيت في كاس العالم راه شي حاجة اللي زوينة بزاف، والشعور اللي غيكون غير هو اللي حس به البارح صراحه. البيت الرابع سفيان تقاتل، دار ديك المحاوله، جاب لينا يعني عطاه لياسين جاسم، ياسين جاسم ماركا هذاك البيت، وغادي يزيد يثق في راسو اكثر، وبغيناه يزيد يلعب ماتشات ويثق في راسو ان شاء الله. مازال لاعبين، مازال باقي كلشي. الماتش اللي غيكون اليوم ان شاء الله ديال الماتش ديال هولندا يعني واليابان. ما نكذبش عليكم، انا شخصيا كنفضل هولندا، حيت اليابان كيلعبوا كره سريعة بزاف. حنا تفرجنا في المنتخب البارح، المنتخب اللي ما يقدرش انه يواجه منتخب كيلعب بسرعه، يعني صعيب انك تواجه اليابانيين بهذيك السرعة اللي كيلعبوا بها. يعني هما كيلعبوا ككتله، كيلعبوا ذكيين، ما كيلعبوش يعني مهارة.